واحد استنى يلا اتنين تلاتة. اللي انت نفسك تعديه انا مستنيك في اللي بعديه. مال انت عم تسيخ يا محمود؟ شو شو الرز الاصفر ده بقى يا جماعه؟ بص كده اعرف اوريك الاكل. الرز الاصفر ده رز بسمتي، يعني ايه؟ يعني انت بتاكل كامل كده. طب لو في رز ضحكاتي تعمل كده.